هذا هو المنتخب اللي صدعتوا لينا به راسنا. غادي نجيبو كاس العالم، هذا كاس نتاع الماء ما يجيبوش. واختيكم البالو، والله من الاحسن تلعبوا شي حاجة من غير البالو، راه تبهدلوا والله الا تبهدلوا. خاسر ب2-0 واللعابه كيتساراو ما على بالهمش. العز للمنتخب المغربي اللي كيفرج العالم، كيبرد القلب. هذا هو المنتخب الوطني نتاعنا اللي شفناه لعب مع البرازيل، واللي لعب مع اسكتلندا، ولعب مع هولندا، اللي لعب نتاعو مع هولندا ومع كندا. اخويا اسمح لي، انا هذا الماتش ما بغاش يدخل ليا راسي. 0 محاولة على الجول، بزاف اصاحبي، بزاف كاع لهاد الدرجة كتطمعونا اصاحبي، توصلونا حتى ولا السروال كيطيح لينا، تبقاو ديروا لينا هاد الشيء. ايوا اخويا غادر من الاول اصاحبي، علاش كتمرضونا من الاول؟ خرج من دور المجموعات، توصلوا لفرنسا صافي تعطيو ليهم كلشي، غير توصلوا لفرنسا هكا فرنسا. لا والله لا معيقه كاع.